أهلا بكم. جورج إس باتون قائد عسكري في الجيش الأمريكي إبان الحرب العالمية الثانية. قاد الجيش الثالث أثناء الحرب، والذي انتصر في معظم المعارك التي خاضها. ولد باتون في كاليفورنيا عام 1885 بعائلة عسكرية، فكان جده لأبيه قائدا في الجيش الاتحادي. التحق باتون في الكلية العسكرية الأمريكية وتخرج منها عام 1909، وبعدها التحق بسلاح الفرسان وخاض أولى معاركه تحت إمرة الجنرال جون بيرشينغ عام 1916، حيث قاتلت القوات الأمريكية العصابات المكسيكية المنتشرة على حدود البلاد. مع بداية الحرب العالمية الأولى رقي باتون لرتبة عقيد استثنائيا، وقاد أثناء الحرب اللواء 345 من المدرعات في الجيش الأمريكي، ثم ما لبث أن تم حل اللواء بعد نهاية الحرب. كانت أكثر إنجازات باتون على الصعيد العسكري في الحرب العالمية الثانية، وقاد عدة انتصارات في شمالي أفريقيا وصقلية، كما وساهم في غزو ألمانيا النازية في أواخر الحرب. في عام 1942 قاد باتون أكثر من 240 ألف جندي أمريكي في عملية إنزال أنجلو، وذلك على سواحل المغرب، وبالفعل استطاع باتون احتلال الدار البيضاء بوقت قصير. في عام 1943 أنيط به منصب قيادة الجيش السابع، وشارك في غزو صقلية الإيطالية، حيث كان باتون هو واضع خطة الغزو. في عام 1944 أصبح قائدا للجيش الثالث، وهو الجيش الذي طالما ارتبط باسم باتون. شارك الجيش الثالث بشكل رئيسي في غزو الدول التابعة لألمانيا النازية في أوروبا، مثل تشيكوسلوفاكيا وفرنسا وبلجيكا والنمسا. في نهاية الحرب رقي إلى رتبة جنرال 4 نجوم. كان باتون ينتقد سياسة الولايات المتحدة بشكل علني، كما كان ينتقد بشدة التحالف مع الاتحاد السوفيتي في الحرب، وعرف بعدائه الشديد للشيوعية. أدت تصريحات باتون هذه إلى عزله من قيادة الجيش الثالث الأمريكي في عام 1945، وعين بعد ذلك قائدا للجيش الخامس عشر في أوروبا. كان من أهم الحوادث التي زعزعت ثقة قيادة قوات الحلفاء به هو حادثة صفع باتون لجنديين أمريكيين في إحدى المشافي الميدانية أثناء غزو صقلية، وقد طلب منه دوايت أيزنهاور بعد ذلك الاعتذار إلى الجنديين الذين قام بصفعهما. وقد كانت هذه الحادثة سببا رئيسيا في منع وصول باتون إلى مجلس قيادة التحالف، حيث عين بدلا منه عمر برادلي، والذي كان يعمل تحت قيادة باتون في بداية الحرب. كانت تكتيكاته تعتمد على خفة الحركة وعامل الصدمة لسلاح مدرعاته، فكانت دباباته تشن الهجوم بأقصى سرعة ممكنة، وذلك لمنع الألمان من تشكيل خطوط دفاعية جديدة. وغالبا ما كانت قواته تتقدم أسرع مما هو متاح لخطوط الإمداد، وكان يطلب الإمدادات من الوحدات الأخرى أو يسرق المؤن والذخيرة منهم، وكان يتجاهل أوامر قادته في بعض الأحيان، فيشن الهجمات دون الإفادة من قوات الاحتياطي الكبيرة، ويسخر كل طاقته للقتال. وكان قد استخدم الأسلوب الألماني في الحرب الخاطفة ضدهم بنجاح. أما عن شخصيته، كان باتون رجلا استعراضيا، فقد كان يظهر في زيه الكامل الموشى بالأوسمة، ويضع مسدسه ذو القبضة العاجية عيار 45 في حزامه، وكان ذلك سببا في افتتان العامة به وإلهام رجاله روح القتال في البسالة. وكان أول من أطلق عليه Old Blood and Guts، أي القوي والجسور العجوز.
كان باتون قائدا ميدانيا أفضل منه مفكرا عسكريا، ولكنه كان أكثر شهرة من بعض القادة الذين وضعوا فلسفة حرب المدرعات، وجعلته التعليقات السياسية التي كان يطلقها ما بين الحين والآخر حول القضايا السياسية البعيدة عن اختصاصه جعلته رائعا إعلاميا، مما جعل كثيرا من القادة الأمريكيون يحاولون محاكمته. أما عن جوائزه فهي كثيرة، ومنها ميدالية النجمة البرونزية، رتبة الإمبراطورية البريطانية، وسام ليوبولد، صليب الحرب، ميدالية الحملات الأمريكية، صليب الخدمة المميزة، وسام جوقة الشرف من رتبة قائد، وسام الاستحقاق، وسام القلب الأرجواني، وغيرها الكثير من الجوائز. توفي باتون في 21 من ديسمبر عام 1945 بحادث سيارة، وأدى الحادث إلى إصابته بجروح بالغة، وما لبث أن توفي على أثرها بعد 12 يوما، ودفن في مقبرة الأمريكيين في مدينة لوكسمبورغ.